والله سؤال صعيب هذايا، على خاطر بالنسبة لينا نوع المواضيع هذوما هما اللي نحكيو فيهم قبل العرس، خاطر هذوما اللي ils vont définir est-ce qu'on est fait pour être ensemble ولا لا. C'est justement les valeurs، خاطر العبد باش ينجم يشوف روحه مع عبد يعيش هو وياه ويبنيو اسره وعائلة او حتى يعيشوا مع بعضهم tout simplement، لازم يكون ما بيناتهم des points en commun اللي هما les valeurs. خاطر نجمو ما نحبوش نفس الماكلات والالوان وماناش كيف كيف في الطبيعه، mais il faut absolument se partager les mêmes valeurs. ما نعرفش كي تتحط في الفازة كيما هذه شنو تعمل، اما اللي نعرفه اللي ما لازمكش تتحط فيها بعد العرس، لازمك تحكيو فيهم قبل العرس، خاطر هذوما حاجات basiques. انا ما نحبش الصغار وانت تحب الصغار، وانا اذا كان باش نجيب صغير باش نطيحو، وانت contre l'avortement على خاطر حرام. Donc قصص مبدئيا لازم يتحكيو فيها من قبل مش من بعد، خاطر ça y est نعرف شنو هي تعمل الحقيقه. باهي، خلينا نحطكم في الاطار. انا قعدت نخدم في Téléperformance pendant 12 ans، 12 سنة من حياتي. اول نهار دخلت نخدم فيه راني انا 19 سنة ما سكرتهاش. Donc pour moi دخلت باش نخدم un job d'été ونكمل نقرا بي en même temps، نقرا معاه en même temps. يا اخي لقيت روحي قعدت على طول، وبعد خديت promotion، وبعد قعدت نعمل des formations، وبعد رجعت نقرا وخدمت، حسيلو عملتهم الكل. Donc pour moi prendre اصلا la décision اني نخرج من الخدمة حب لي عام وانا نخمم فيها كقرار. Déjà de part هاك الفكرة اللي نرسخوها لك المجتمع في مخك، عندك مسمار في حيط رد بالك تخرج منه، رد بالك حتى لو كان انت tu es épanouie في الخدمة الاخرى، وحتى لو كان هي خدمة راي تاخذ اكثر وقت من خدمتك الاخرى، ما رد بالك. Donc انا كي نبدا نحط راسي على المخدة في الليل ونقول انا وليت نمشي مع الماشيين ونجي مع الجايين، ما عادش نحس في روحي نعطي في، نحب نعطي نفس l'énergie ونفس الطاقة اللي عطيتها لخدمتي الاخرى pendant 12 ans de ma vie، نحب نعطيها توا la création de contenu. Je veux créer de nouveaux concepts، je veux avancer، نحب نتعلم، je veux produire des choses، مش كان la création. حسيلو تقعد لي هكا الفكرة نتاع لا مسمار في حيط. Donc قعدت عام وانا في هيك السردوك نريش ونعملها ما نعملهاش، نعملها ما نعملهاش، باش يصير لي من بعد كيفاش باش نعيش. Le jour où j'ai décidé de tout laisser tomber، راني هكا قاعدة نحكي مع صحابي، un de mes meilleurs amis اللي نخدم معاه il a décidé de quitter. Donc قعدت كنت نحكي معاهم هكا، قلت لهم دقيقة راني جاي ماشية للتواليت، طلعت j'ai déposé ma démission وهبطت هكا. راهو كيما نحكي معاهم ما كيمناش كيفاش خديتو القرار مع روحي، راهو حتى حد لا من صحابي في بالو، لا عمر في بالو تريف grosso modo est-ce que je vais le faire، ما في بالوش. هزيت تليفون قلت له عمر راني c'est bon صبيت اوراقي، مش مصدق، حتى حد ما هو مصدق، خاطر يحب لي وقت باش حاسيلو. قلت لكم donc j'ai pris mon courage à deux mains و je me suis dit كان ما نعملهاش تو مش باش نعملها. كملت فك الفوفع، كملت اوراقي، خرجت من الخدمة، j'ai annoncé ça à ma famille، j'ai annoncé ça لصحابي وكل شيء. نجيو لك l'étape نتاع l'adaptation. نحب نقول لكم اللي عديت شهر je culpabilisais مع روحي، نقوم الساعة كل يوم نفس ال rythme نتاعي، نقوم 6 نتاع الصباح ومن 6 حتى ل9:30 ل10 نقعد ندادي شنو باش نعمل، خاطرني انا استانست عندي انا خدمة لازمك تقوم في الصباح تلبس حوايجك تخرج تمشي تقعد في البيرو ونبدا نخدم، alors que انا je pouvais faire des choses différemment. معناتها ريتو اللي حب لي اكثر من شهر ونص pour trouver mes marques، وقعدت كما mal à l'aise فك شهر ونص هذيك. كان قبل عبد يقول لي شنو تخدم نقعد مبقر هكا شوية، حتى انتوما وقتها تسالوا فيا تقولوا لي شنو تعمل في الخدمة، j'évitais les questions réponses. عندي شهر ونص ما نعمل حتى question réponse، ما نحب حتى حد يسالني على حتى شيء، وانا اللي يسالني نقعد عامله هكا. حسيلو الاحساس كان كيما كلمة عرسه عرفي بالضبط. بعد بشوية بشوية عملت لروحي une nouvelle routine، اكل la routine القديمة اللي كانت قاعدة عندي في حياتي pendant درا قداش من عام بدلتها، وليت نهار الاثنين عندي قاعدة مع روحي نحضر فيها ال planning نتاعي، نحضر فيها des objectifs نتاعي، نحضر فيها la liste de contenu que j'ai envie de faire، j'observe beaucoup ce qui se passe sur le marché، نتعلم حاجات جدد، نقرا. Donc عملت لروحي une nouvelle routine، عملت لروحي de nouveaux objectifs à atteindre، عملت معناتها قديت tout ce qui est administratif، مشيت اول مرة صبيت CNSS على روحي، حاجة عمري ما عملتها، عديت 12 سنة يصبوا عليا CNSS. Donc مشيت قديت اوراقي، مشيت قديت اموري الكل. Et là, très honnêtement, je vis cette reconversion comme une bénédiction. حاجة جاتني ياسر باهية في حياتي. حاجة أخرى تفرهت منها اللي أنا في ال période الأخرى كان ليلي منا ليلي منا، لا فلحت في هذا ولا فلحت في الآخر. À force de vouloir faire les deux. توا بعد العديد من العركات اللي صاروا مع ذاتي العزيزة ومع الافكار المحكمة ومع الحاجات الكل، نجم نقول لكم اللي انا فرحانة على خاطر déjà مخي مركز على الحاجة اللي انا قاعدة نعمل فيها توا. L'étape نتاع l'adaptation تعديتها، قاعدة نشد نوظف فك اللي تعلمته pendant des années في الحاجة اللي انا قاعدة نعمل فيها توا. ما مشيش طيشتوش في الزبله، pourtant les deux domaines ما عندهم حتى وجه شبه ببعضهم، اما اللي تعلمته الكل en termes de négociation، relation client، analyse des KPI، analyse des chiffres، كلهم قاعدة نعمل فيهم في اللي أنا قاعدة نعمل فيه توا، avec une dose de créativité، avec une dose de communication، على شوية قراية. الحقيقة c'est une nouvelle expérience que j'apprécie beaucoup، que je vis à 180 à l'heure، شيخة بها على الآخر على الآخر على الآخر، et je suis اللي نعرفوا اللي.